السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أهلا بكم أصدقائي وحبايبي ومتابعيني في كل مكان. حبايب حواء، يا رب يوصل لكم الفيديو بتاعي وأنتم في أتم صحة وعافية وحفظ وستر من الرحمن سبحانه وتعالى. النهاردة أنا جاية لكم بفيديو جديد وجولة جديدة من مدينة البواسل، مدينة بورسعيد. يا رب الفيديو بتاعي يعجبكم إن شاء الله. أنا هنا كده على شط موجود في المية ونزلنا البحر أخيرا. شوفوا المية وجمالها، شوفوا شفافة إزاي، يعني كل حاجة باينة من تحت أهي. المية شفافة جدا يا جماعة، لدرجة اللي أنا شايفة بصوا القواقع كده، وبلح البحر مليها بشكل سبحان الله. حتى في أسماك كمان، يعني احنا شايفين سمك طبارة وسمك جران. وتعالوا نشوفوا أنا بقى جبت لكم إيه من بين الحجارة والمية. شوفوا كده أنا جايبة لكم إيه، أنا جايبة بلح البحر. يعني شوفوا بلح البحر ده، أنا تعبت جدا وهوريكم أنا جبته منين. سبحان الله، السنة دي باين وظاهر في البحر كتير قوي. يعني أنا بصراحة يعني الواحد حضر وراح شواطئ كتير، بس ما عمريش شفت بلح البحر ده بالكترة دي زي السنة دي. يعني شوفوا هنا كده برضه، أنا حاطه لكم على الحجارة دي عشان تشوفوا الحجارة هنا. شوفوا هنا كده شط بورسعيد، ومعنا طبعا الصحبة الجميلة. شوفوا المنظر من هنا كده، الخيم. هو بصراحة شط فاضي وجميل، شط عائلي جميل جدا، يصلح للرحلات والعائلات. انا مش قادرة اقول لكم انا عانيت قد ايه لما جبت بلح البحر ده، بس انا مبسوطة جدا والله، لان المية جميلة قوي قوي قوي. بس البحر النهاردة عالي يا حبايبي. شايفين الحجارة اللي قدامكم دي اللي جاية فيها الموجة دي، انا اتعلقت فيها وحاولت بكل جهد على الطحالب الخضراء اللي هناك دي امد ايدي واجيب. بس والله يوم جميل، وكلنا فيه كنا مبسوطين جدا. انا طبعا مش عايزة، شوفوا كده البحر فاضي مفهوش الا ناس بسيطة جدا جدا، مفهوش الا حاجات بسيطة قوي. لكن شوفوا تخيلوا كده، انا هنا في وسط المية بصور لكم وانا في وسط المية. شوفوا منظر الموج وجماله. هنا كده انا في وسط المية، يا سلام على المية. ان شاء الله اصور لكم ساعة الغروب، ويا رب الفيديو بتاعي. شوفوا السمك تحت المية. والله سبحانك يا رب العرش العظيم، سبحانك يا الله. شوفوا السمك يا جماعة كمان طالع على الشط بشكل جميل جدا. سبحانك يا الله. اهو شايفينه، لو الكاميرا بتاعتي كانت افضل من كده كانت جابته والله. سبحانك يا رب، سبحانك يا الله. وطبعا زي ما احنا عارفين ان المية بتغطي 3/4 الكرة الارضية، والمحيطات والانهار دي كلها يا حبايبي مرتبطة ببعض. وسبحان الله اللي سخر لنا البحر ان هو يحمل السفن ديت اللي موجودة، بتحمل بضائع، وان احنا بنستخرج منه الاكل بتاعنا، الاسماك الجميلة، وحتى الحلي كمان بنستخرجه منه. زي ما قال ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
طبعا البحر ده مليان مليان عجائب، وزي ما انت شفتوا انا استخرجت حاجة بسيطة لا تذكر، يعني بلح البحر ده اللي انا جبته سبحان الله متعلق على الحجارة كده زي ما يكون شجرة عنب، انا بقطف منها وباخد منها. سبحانك سبحانك يا رب. طبعا انا طبعا مسجله لكم الصوت لان صوت الهوا مع صوت الموج شديد قوي قوي، فما تعرفوش ان انتوا تسمعوا حاجه. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا، ويا رب ينال اعجابكم. وبستحلفكم بالله اللي شاف الفيديو وما اشتركش يا ريت تشتركوا وتشرفني وتفعل زر الجرس، وما تنسوش اللي انتوا تحطوا اللايك، واللي عنده جروب او حاجه يا ريت ما تبخلش عليا اللي انت تشير الفيديو بتاعنا عندك. واشوفكم في لقاء اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.